السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نديرو فيها لا نوسيون ديال باكيدونت ريزومي. هنا ما غنديرش ليكزارسيس، اونيكمون غندير لا نوسيون ديال باكيدونت. مزيان بيان. دونك هاد الفيديو غير على وديتكم، علاش؟ لان لي زيكزارسيس اللي في الباكيدونت راهم ما صعابش، ils sont très simples. خاصكم تفهموا غير لو كونسيبت فيزيك، هو اللي غادي نشرح في هاد الفيديو ان شاء الله. ولا ما فهمتيش شي حاجه حطوها في لي كومونتير. الا كانوا عندكم دي كيسيون ولا دي زيكزارسيس في دي سيري، حيت عندي بزاف ديال الناس في لاشين اللي لي فاكولتي ديالهم مختلفين، عطوني غير لي زيكزارسيس باش نتبازا عليهم نحط لكم ان اكزامان. متفقين؟ دونك عندي اون سيري دو بريباراسيون يمكن لي نلوحها لكم، ديك الساعه تجربوا لي كونيسونس ديالكم واش مزيان ولا لا. ولكن غادي نتخطي معكم ليكزومبل اللي داير انا في لا بارتي بي في لا سيري اللي غتلقاو في لا ديسكريبسيون باردون في هذا الفيديو. دونك بالنسبه لا نوسيون ديال باكيدونت، اول حاجه نعرفوا في لا نوسيون ديال باكيدونت هي لا نوسيون ديال لوند دو ماتيير. الا خدينا ان الكترون، ميمكنش نهضر على ان الكترون كوم اون بارتيكول عاديه، لا، هذا سي اون اوند دو او هيبوتيز ديال لويس دو برويل، هو اللي قال لنا باللي اي بارتيكول دو ماتيير عندها اون لونغور دوند، دونك نقدروا نتعامل معها على اساس انها اوند. دونك الا مشينا للالكترون وتعاملنا معها على اساس اون اوند، غادي نعطيوه واحد لوند بلان اللي هي ا اكسبونونسيال اي كا اكس. بيان، دونك هذه هي لوند بلان كي كاركتيريز الالكترون. ولكن المشكل هو واحد البرانسيب في لا ميكانيك كونتيك سميتو لو برانسيب دو سوبربوزيسيون، بمعنى ان هذا الالكترون راه ماشي غير واحد، راه اون سوبربوزيسيون ديال بزاف. بمعنى ليكزومبل اللي كنعطي دائما هو انك مثلا في واحد لاصال وعندك بزاف ديال الكراسه ودخلتي جلستي وسديتي عليك الباب، وجا صاحبك بغى يعرف البلاصه اللي انت فيها. بيان سور راك في لاصال 100% في لاصال، ولكن اين بلاصه بالضبط؟ غيقول يقدر يكون جالس في البلاصه الاولى، يقدر يكون جالس الوسط، يقدر يكون جالس اللور. الوغ كاع البلايص متاحين، ولكن ماتيماتيكمون كنكتبوا باللي كاع البلايص متاحين، يعني سي اون كومبينيزون لينيير ديال كاع البلايص مضروبين فاش في لا بروبابيليتي ديال كل بلاصه. مثلا الا عندك مثلا بلاصه A و B و C، هاد لا بلاص A ولا بلاص B ولا بلاص C، هاد الالكترون يقدر يكون هنا ويقدر يكون هنا ويقدر يكون هنا. ماتيماتيكمون كنكتبوا بلي لا بوزيسيون ديالو، بوزيسيون هي شنو؟ هي لا سوماسيون ديال كاع لي بوزيسيون اللي يقدروا يكونوا. دونك فوالا تلقاوها مثلا هي لا بوزيسيون A بلس B بلس C، ولكن في كل وحده بروبابيليتي ديفيرونت. الله اكبر. بيان، دونك هذا هو ما نسميه بالبرانسيب دو سوبربوزيسيون. هذا بعد البرانسيب ديال سوبربوزيسيون كي اوبليجي علينا واحد القضيه، شنو هي؟ هو انني ما نعطيش فونكسيون يعني اوند بلان وحده، ولكن نعطي اونسومبل ديال لي زوند بلان. بمعنى شاك بارتيكول ولا شاك بلاصه فيها الالكترون. شوف انا نحاول نديرو هكذا باش هكذا نيلوستريو تفهم. دونك الالكترون ما كاينش في بلاصه وحده، يقدر يكون هنا، يقدر يكون هنا، يقدر يكون هنا. بيان، دونك في هاد البلاصه طونك هذا سي اوند نقدروا نرمزوا له هكذا، ولا يقدر يكون هكا يعني مختلف في لا فريكونس بيان سور، ولا يقدر يكون هكا. ماشي يقدر يكون، ملي قلنا سوبر بوزيسيون يعني بزاف ديال لي زيتا. الا كان في هاد البلاصه ها هو، ولكن الا كان في البلاصه الثانيه ها هو، ولا كان في البلاصه الثالثه. وعلاش؟ حيت البلايص بالثلاثه ما كيتشابهوش. ملي كنقولوا مثلا التلميذ اللي دخل جالس في البلاصه القدام غيكون كيشوف احسن من التلميذ اللي جالس في البلاصه الوسطانيه، وحسن من التلميذ اللي جالس في البلاصه الاورانيه. يعني لا بلاص كونت. حتى هنايا كي كونت هو لا فريكونس. لا فريكونس هي اللي عندي مهمه في كل في كل اوند. دونك باش نكاركتيريزي دابا الالكترون ديالي، il suffit de faire la superposition ديال هاد لي زوند كاملين. الوغ في هاد لا سوبربوزيسيون كيطرا ليا واحد لو بروبليم. شنو هو الانترفيرونس. هادو بثلاثه غيتداخلوا مع بعضياتهم. ملي كيتداخلوا كنا كنعرفوا الانترفيرونس فيها دو تيب، فيها وحده كونستركتيف وفيها الثانيه ديستركتيف. الوغ كونستركتيف كتعني ان بيك زائد بيك كيعطوني ان غران بيك، و ديستركتيف كتعني ان بيك فيغ لو او بلس ان بيك فيغ لو با كتعطيني ستار، يعني كي انوليو بعضياتهم.
متفقين؟ وهذا الشيء اللي كيطرى مع هادو بثلاثه اون فوا كيتانترفيرو بثلاثه مع بعضياتهم شي كامل كيعطيني واحد لا فيغور اللي كنطلقوا عليها اسم باكي دوند واللي هي هادي. دونك البيك الفوقاني مع البيك الفوقاني غادي تعطيني تقريبا شي حاجه دايره هكا. بيان الا جمعت هاد لي سومي كاملين اللي هو لونفلوب اللي هو داك السينوس كاردينال اللي كنديرو في لوبتيك هو هذا. دونك هذا هو اللي كنسميوه باكي دوند. اش كنلاحظوا عنده اون فالور ماكسيمال. الا خديت مثلا هذا هو لاكس ديال لي زيكس عنده اون فالور ماكسيمال ديكزيستونس في الزيرو. الوغ دابا نردو البال، انا نحاول نسمي، ردوا معايا البال، هادو كنسميهم دي فونكسيون جي كا عندهم علاقه بالفيكتور دوند كا. يعني انونسينا قبيله وقلنا باللي جي ديك اللي سمينا فيه غنبقاو نسميوها جي كا باردون كتساوي اون امبليتود فوا اكسبونسيال اي كا اكس. اللي كيهمني في هذه هو كا لو فيكتور دوند، ولكن في الباكي دوند ما كتبقاش جي هي اللي مهمه، مي تيولي اللي مهم عندي باش هكا ما نخرجش على لا مارش، كيولي اللي مهم عندي هو اكس. يعني في الباكي دوند ديالي كتولي عندي اكس في دو اكس. شنو العلاقه ما بين في دو اكس و جي دو كا؟ فوالا هادشي اللي خاصني نفهم، شنو العلاقه ما بين هاد في دو اكس اللي هو لو باكي دوند و جي دو كا اللي هما لي زوند بلان اللي كيكونوا لي الباكي دوند ديالي. الوغ لا ريلاسيون سهله وهي اون ترانسفورمي دو فوريي. دابا ندخلو شويه في المات. دونك يمكن لي نكتب بلي في دو اكس اللي هو لو باكي دوند ديالي، يعني لا فونكسيون دوند جينيرال كتساوي 1 sur racine de pi pour une seule dimension bien sûr, l'intégrale de moins l'infini jusqu'à plus l'infini ديال كاع لي زوند جي كا ضروبين في اكسبونسيال اي كا اكس دي كا. وهذا هو ما يسمى في الرياضيات ديال لا ميكانيك كونتيك ب لو باكي دوند. مزيان مزيان. دونك على بركه الله غادي ناخذ اكزومبل ساهل ديال 3 زوند بلان وعندهم لي زومبليتود ديالهم باينين. متفقين؟ اكزومبل. دونك بالنسبه للاكزومبل ديالنا غناخذوا مثلا كا وهذه جي كا، ناخذ هاد لا فونكسيون على هاد الشكل يعني اكسبونونسيال. هاد لا فالور نسميوها كا زيرو وهاد لا فالور كلها نسميوها دلتا كا. الوغ هادي شنو غادي تكون؟ غتكون هي كا زيرو موان دلتا كا سور دو، وهادي شنو غتكون؟ تكون هي كا زيرو بلوس دلتا كا سور دو. بيان. دونك غناخدو 3 زوند بلان عندهم لي زومبليتود ديالهم في كا زيرو عندها واحد، في لومبليتود ديالها هنا عندها ان دومي، و لومبليتود ديالها في هاد لو فيكتور دوند كا عندها ان دومي. بيان. ونحاولوا نجبدوا ليكسبرسيون ديال الباكي دوند ديالهم بجوج ديالهم ثلاثه، لاسوسياسيون ديالهم ثلاثه. بيان. نمسحوا هذا. كندير في البال ديالي راه غير فيديو، يعني تقدروا ترجعوها اللور ولا تقدروا ديروا بوز باش تشوفوا هادشي. بيان. دونك لوند الاولى، لوند الاولى اللي عندها كا زيرو وعندها في لومبليتود واحد، دونك ليكسبرسيون ديالها جي كا هي شحال؟ سميوها جي واحد. دونك جي كا زيرو ياك، ونسميوها جي كا واحد، يلا جي كا واحد هكذا مغلطوهاش، كتساوي جي زيرو على racine de 2pi exponentielle i k0 x. متفقين؟ بالنسبة للدوزيام اوند اللي عندها k0 موان دلتا k sur 2 ان دومي، سميتها g2 de k اللي كتساوي g ديال k0 sur racine de 2pi. ردوا معايا البال، جي ديال كا زيرو موان دلتا كا سور دو هي جي ديال كا زيرو بلوس دلتا كا سور دو هي جي ديال كا زيرو. هادو بجوج هاد لا كونستونت ديالهم كتساوى.
دابا نضربها في لومبليتود. قبيله راه ضربت في لومبليتود اللي هي واحد باش ما تبدلتش هادي. دابا نضربها في ان دومي ونضرب في اكسبونونسيال شنو اي كا زيرو موان دلتا كا سور دو مضروبة في اكس. بيان مزيان. بالنسبة للثانية دلتا كا زيرو بلس دلتا كا سور دو و لومبليتود عاوتاني ان دومي غتجيني جي 3 دو كا كتساوي جي كا زيرو sur racine de 2pi, bien sûr, fois 1 demi exponentielle i k0 plus delta k sur 2 fois x. مزيان. دونك هادو بثلاثة غادي نحاول ندير لهم لا سوماسيون. دابا لو باكي دونت ديالي اللي غنسميه بسي دو اكس غيكون هو جي واحد ديال k بلس جي دو ديال k بلس جي 3 ديال ك. مزيان. دونك غادي تجيني قضيه سهله. مسح هذا فيك هذا ما كيبانش لكم من هنا. دونك بسي دو اكس. مزيان. بيان. فوالا تيبان. الوغ دابا نجمعو هادو شويه علينا ونجمعو هذا مع هذا مع هذا. ردوا معايا البال. كاين ان تيرم ديال جي كا زيرو راسين دو دو بي اكسبونونسيال اي كا زيرو كاين هنا وكاين هنا وكاين هنا. غتقول لي هاد اكسبونونسيال اي كا زيرو ما كايناش. نقول لكم نشرطو هنايا غادي تلقاوها. نفرقوا الاكسبونونسيال تجينا اكسبونونسيال اي كا زيرو اكس اكسبونونسيال اي كا زيرو اكس هادو بجوج وغتبقى لك هنا اكسبونونسيال موان اي دلتا كا سور دو اكس وهنا اكسبونونسيال اي دلتا كا سور دو اكس. دونك غادي نعمل بالاخرى. غنحاول نديرها هنا. يلا ايكال دونك عندنا جي دو كا زيرو على راسين دو بي. زيد شنو كاين اخر؟ كاين اكسبونونسيال اي كا زيرو اكس. قلنا غنعملو بها شنو غيبقى بلاصه الاولى كاع واحد بلس الثانيه. شوف عندي جوج هنا وجوج هنا. دونك نقدر نوحد المقام ليهم بجوج. بيان. شنو غادي يبقى عندي؟ غتبقى عندي وحده فيها اكسبونونسيال اي كا زيرو دلتا كا سور دو بلس اكسبونونسيال موان اي ما كايناش كا زيرو باردون دلتا كا اكس وهنا دلتا كا سور دو اكس. دونك كاين الموان بيناتهم ونسد. وكلكم كتعرفوا هاد لا كونتيتي شنو هي. هذا هو كوسينوس. دونك ايغال هاد لا كونستانت هادي نسميوها ا باغ اكزومبل نسميو هادي ا اكسبونونسيال اي كا زيرو اكس فاكتور دو 1 بلس كوسينوس دلتا كا سور دو اكس. بيان. دونك هادي هي ليكسبرسيون ديال لو باكي دونت اللي كيتكون من ثلاثه ديال لي زوند بلان. غادي تسولوني غادي تقولوا لي علاش افلان ما درتيش الانتغرال. غنقول لكم ثلاثه ديال لي زوند بلان من السهل جدا انني نتعامل معاهم بثلاثه. سهل انني نتعامل معاهم بثلاثه على انني نتعامل مع وحده مع اون انفينيتي. ملي كيكون انفينيتي راه كندير الانتغرال. متفقين؟ انا نعطيكم اكزومبل ديال ان باكي دونت اللي غادي تتعاملوا معاه في التي دي. الانواع ديال لي باكي دونت اللي غتلقاو هو لو باكي دونت غوسيان اللي كيكون على هذا الشكل سي دو اكس كتساوي جو بونس اون كونستانت ا اكسبونونسيال اي بي 0 اكس على اش بار ضربها في اكسبونونسيال موان اكس موان اكس 0 او كاري سور دو فوا واحد سيغما او كاري ولا شي حاجه بحال. دونك هذا هو لو باكي دونت غوسيان. وهذا شنو غديروا له؟ غتعوضوا في داك الانتغرال وتحسبوه. كاين واحد العلاقه اللي عقلوا عليها ساهله. الانتغرال de moins l'infini jusqu'à plus l'infini de l'exponentielle moins alpha x au carré dx كتساوي جذر بي على الفا.
هذه غادي تستعملوها بزاف هذه لانها مهمه ومهمه بزاف متفقين. دونك حتى في التيدي ديالكم جو بونس غتكون هذه. كتبوا لي في لي كومونتير الا كانت ناقصه شي حاجه باش هكذا نخدها في ان اكزرسيس سوبليمونتير الا بغيتو نزيد. ولكن انا كنشرح لكم لو باكي دونت، راه هادشي اللي كندير ديال الكور غادي تلقاوه اسئله في تيدي ولا في كونترول صافي. دونك دابا نمشيو للكومبورتمون فيزيك ولا لانتربريتاسيون فيزيك ديال هاد لو باكي دونت هذا صافي. دونك شنو قلت قبيله؟ قلت كا جي كا تكون لون دايره بحال هكا وهذا كنسميوه دلتا كا. ولكن اون فوا كندير لاسوسياسيون ديال بزاف ديال هادو كيعطيوني ان باكي دوند على هاد الشكل بحال لي فيغور دانترفيرونس. دونك كيعطيونا ان باكي دوند على هاد الشكل. دونك هنا زيرو. دونك هادي من هنا حتى لهنا كامله كنسميوها دلتا اكس. يعني لانسيرتيتود على لا بوزيسيون ديال لو باكي دوند ديال لا بارتيكول. دابا لا بارتيكول كونتيكول اللي خاصكم توليو تشوفوها بحال هكا. نساو اوند غادي كتوسيلي ولكن بحال هكذا خاصنا نشوفوها بيان. دونك الا نشدو هاد لا غولاسيون هادي اللي هنا ونشوفو لي كا اكستريم ديالها. ملي كنقولوا لي كا اكستريم انا نعاود نكتبها. دونك عندي لا فونكسيون دوند اللي هي اون كونستانت قلنا دابا نضربها في اكسبونونسيال اي كا 0 اكس 1 بلس كوسينوس دلتا كا سور 2 اكس. فوالا حنا بغينا نعرفوا ليتود ندير واحد لانتربريتاسيون فيزيك ولا ايتود فيزيك على هذه. اول حاجه عندك لا فونكسيون دوند ياك اللي هي هذه. بغيتي تعرف لا بوزيسيون ديال لا بارتيكول ديالك شنو كتمشي دير؟ لا نورم او كاري ديال هذا. حنا نديرو غير لا نورم. دونك الا حسبنا لا نورم جيسبر بيان تكون كتبان هنا بلاتي. الوغ هادشي عوج كتب هنايا صافي نهني راسي. دونك بالنسبه لا نورم لا نورم ديال بسي دو اكس ايغال لا نورم ديال ان نومبر هي لا نورم ديال برودوي. دونك هي لا نورم ديال ا او كاري. لا نورم ديال اكسبونونسيال اي كا 0 اكس هي واحد لان فيه اي سي ان كومبلكس دونك سي 1. ولا نورم د هادي هو النيت دونك 1 بلس كوسينوس دلتا كا سور 2 اكس. مزيان. دونك هاد لا نورم هادي admet une valeur maximale ou une valeur minimale. هادي سي اون دونسيتي دو بروبابيليتي ولكن الا رفعناها او كاري. دابا نمشيو غير في الاتجاه ديال لا دونسيتي دو بروبابيليتي يعني لا نورم ديال هاد نورمالمون غادي تكون ماكسيمال على حساب الكوسينوس حيت هو اللي فيه اكس. وقتاش كيكون الكوسينوس في الماكسيموم ديالو؟ الا كان الكوسينوس كامل كيساوي واحد. دونك هادي كلها غتكون ماكسيمال الا كان الكوسينوس ديال هادشي كيساوي واحد. دونك غنقولوا لا نورم de x est maximale pour x égale pardon reste pour cosinus x delta k sur 2 كتساوي واحد. وهاد لا بتيت ايكواسيون نصاوبوها. دونك الكوسينوس كيساوي واحد الا كان لونغل ديالك كيساوي زيرو صافي. حيت كناخدو غير لي كا لي بروميي كا. دونك زيرو. دونك دلتا كا سور 2 دلتا اكس باردون سور 2 فوا اكس كتساوي دلتا كا كنكتب دلتا اكس دلتا كا سور 2 اكس كتساوي شحال؟ كتساوي زيرو. دونك اكس كيساوي زيرو. هو دوك لو شيما اللي رسمت لكم قبيله بمعنى ان لو باكي دوند ديالنا كيكون ماكسيمال في اكس كتساوي زيرو. الوغ في نظركم فين غيكون مينيمال؟ غيكون مينيمال هنا وهنا ياك. هادشي اللي خاصنا نلقاو. دونك قلت لكم باللي من هنا لهنا كنسميوها كامله دلتا كا دلتا اكس باردون. دونك هنا اش غيكون؟ يكون دلتا اكس سور 2 وهنا اش غادي يكون عاوتاني دلتا اكس سور 2. بيان مزيان.
Donc la deuxième valeur شنو هي؟ La deuxième valeur ولا هي la deuxième interprétation وهي هاد لا نورم كتساوي اقل قيمه. اقل قيمه يمكن لها تساوي زيرو. علاش؟ لان هادشي كامل خاصو يكون تيساوي زيرو. دونك اقل قيمه ديالها هي اقل قيمه ديال الكوسينوس ولا فالور مينيمال ديال الكوس هي موان 1. دونك نقولوا لا نورم دو اكس اي مينيمال pour cosinus ديال دلتا كا sur دو اكس كتساوي موان 1. ياك حنا شنو غادي ناخدو اونيكمون بي. دونك دلتا كا sur دو اكس كتساوي بي. كاينه هنا واحد لا بتيت غمارك، وانا الا مشينا بهاد لو ريزونمون هذا غيوقع لي ان بروبليم. شنو هو لو بروبليم اللي غادي يوقع؟ ساهل، وهو انني ما غنسى واحد لا ريلاسيون دانسيرتيتود كيخصني نستعملها. الوغ عقلوا مزيان، هادي ادميتر اون سي، هادي خصنا تكونوا عارفين، تكونوا حفظوها. دلتا كا دلتا اكس كتساوي 4 بي. هاد لو برودوي ديال دلتا كا دلتا اكس، كتبت دلتا كا وقلت دلتا كا دلتا اكس كتساوي دائما 4 بي. دونك بامكاني نجبد دلتا كا شحال كتساوي 4 بي سور دلتا اكس. متفقين؟ وغنهزها نعاود نكتبها لان جو بونس ما بايناش. عقلوا على هاد البرودوي ديال دلتا كا، هذا دلتا كا دلتا اكس كيساوي 4 بي. دونك نهزوهم ونعوضوا بدلتا كا هنا، نعوضوا بها هنا ونشوفوا شحال غادي يخرج ليا بوغ لا فالور ديال اكس اون فونكسيون دو دلتا اكس. يلا نحيدو هادي. اش غادي نقول باللي دلتا كا و دلتا كا قلنا هي 4 بي، دونك 4 بي سور قلنا باللي دلتا كا دلتا اكس كتساوي 4 بي. دونك دلتا كا كتساوي 4 بي على دلتا اكس، هادشي كامل مقسوم على جوج. دونك على جوج دلتا اكس مضروبه في اكس كيساوي شحال؟ ماشي موان 1. دابا راه الكوسينوس كيساوي موان 1، دونك كتساوي بي ولا موان بي، دونك بلوز او موان بي. متفقين؟ عرفتي شنو درت دابا؟ هزيت هاد دلتا كا قبل ما نمشي نقول لها اون فونكسيون دو اكس، لا استعملت لا غولاسيون ديال دلتا كا دلتا اكس كتساوي 4 بي ياك، وهزيت دلتا كا خاصاني اون فونكسيون دو دلتا اكس، لانني غادي نكتب لا نورم ديال هادي فلاكس. ملي كنجي نرسمها واخا ندير هنا فلاكس، ملي نجي نرسمها نرسم اكس ونرسم لا نورم دو بسي دو اكس. دونك خاصني دلتا اكس، خاصني شي حاجه اون فونكسيون دو اكس ماشي اون فونكسيون دو دلتا كا. دونك خاص دلتا كا خاصها طير مزيان. نجي لهنايا، دونك هنايا تمشي بي مع بي ياك، اكس هاد الربعه تمشي مع جوج تولي ليا جوج على دلتا اكس فوا اكس كتساوي بلوز او موان 1 ونضربها في المقلوب. دونك كتولي اكس كتساوي بلوز او موان دلتا اكس سور اكس. هاي دونك هنايا الا مشيت بغيت نرسم هادشي كامل اون كورب، اش غادي نقول؟ غادي نقول اودي شوف اكس هنا موان دلتا اكس سور 2 وهنا دلتا اكس سور 2. عندك لو باكيدون ديالك لقيتيه مينيمال هنا ولقيتيه مينيمال هنا، يعني كيساوي الزيرو. لا نورم كتساوي الزيرو، قلنا هادي لا نورم دو اكس، ولقيتيها ماكسيمال في الزيرو بوغ اكس ايكال زيرو، لقيتيها كتساوي واحد لا فالور ماكسيمال، وهذا هو لو باكيدون ديالك. راه سي با اون فيغور دو دانترفيرونس، باش نتفقوا. هذا نورمالمون خصني نهبط حتى لهنا ونطلع، ولكن ماشي مشكل. بيان دونك شنو اللي كيخلي دابا شنو هي لانتربريتاسيون فيزيك ديال هادشي كامل باش نكونوا سالينا لا فيديو ديال لو باكيدون ديالنا. شوف لا نورم ديال بسي دو اكس كتساوي زيرو امبليك اكس كتساوي زيرو. لا نورم ديال بسي دو اكس بلوز او موان بي، هادشي اللي درنا ياك، كتساوي اون فالور ماكسيمال يعني الماكس
بور إكس كتساوي 0 ياك. عقلوا على في البروميير كا، هذا هو البروميير كا وهذا لو دوزيام كا. في البروميير كا عندنا اون انترفيرونس كونستركتيف ديستركتيف باردون. هي اللي هضرنا عليها قبيله ديال انني يمكن ندير لاسوسياسيون ديال هادو ولاسوسياسيون ديال هادو مع بجوج بعضياتهم، هذا مع هذا وهذا مع هذا كيتجمعوا كيتحيدوا كيتيليميناو، داكشي علاش كتكون لا نورم زيرو. الوغ في الجوج كتكون عندنا اون انترفيرونس كونستركتيف. بيان دونك بصفه عامه هذا هو لو باكي دوند، هذا هو المعنى الحقيقي ديالو، جاي من لا سوبربوزيسيون كونتيك ديال لي زيتا وجاي من لاسوسياسيون ديال لي زوند بلان صافي. ونعرفوا بلي لا دونسيتي دو بروبابيليتي الا رفعناها او كاري كتكون ماكسيمال هنا بور اكس كتساوي 0 يعني الوسط، وكتكون مينيمال ولا كتساوي 0 بور اكس ايغال بلوز او موان ماشي بي باردون ولكن هذه قلنا دلتا كا ولا دلتا اكس سور 2. بيان دونك بالنسبه لا كوريكسيون ديال لا سيري اللي تلقاو في لا ديسكريبسيون جو سوي بور انني ندير لا كوريكسيون، ولكن بامكانكم نتوما تقولوا لي واش بغيتو ندير لا كوريكسيون ولا لا. اما فيما يخص الباكي دوند داكشي سولتوني راه هادشي اللي فيه وهادشي اللي كاين. كنت باغي ندير لكم ان كونترول ودرت كونترول ديال لوبتيك، درت لا ديفراكسيون باغ اون فونت ريكتانغولار، دوك حتى البرانسيپ ديال هيغنز فرينل، ولكن المشكل اللي وقع ليا وهو ابلوديت الفيديو وما لقيتوش في اليوتيوب، عاوتاني كان ابلودي وكنبقى نعاين 3 ولا 4 سوايع وما كيتابلوداش، فهمتي. دونك بغيت نعرف غير البروبليم ديال لا فيديو سينو راه نعاودها، متفقين. دونك كان هذا الشيء فيما يخص الباكي دوند. شكرا بزاف، ما تنساوش تبارطاجيو مع بعضياتكم، والسلام عليكم ورحمه الله.